عليكم خوتي خواتاتي داخل الوطن خارج الوطن، كي درتو لاباس عليكم. جيتكم دابا بنياتي بواحد الوصفه غادي نقول لكم زوينه وجربتها، عاد غادي نشاركها معكم المتتبعين ديالي. واحد الوصفه مخيره. كنسلم على جميع المغاربه داخل الوطن وخارج الوطن، جزائريين مصريين تونسيين دول العرب كاملين كنسلم عليهم، والله يجازيكم بالخير اخوتنا، وجمعه مباركه دخل علينا وعليكم الصحه وراحه البال. جيتكم بواحد الوصفه راني حتى جربتها انا في راسي، عاد قلت منين وليت انا لاباس قلت غادي نشاركها مع المتتبعين ديالي. عندنا هنا الثومه الحمراء، ها هي هاد الثومه الحمراء. اش غادي نقول لكم اخوتي، راه دواء من عند الله سبحانه وتعالى. هاد الثومه هادي راه دواء، نيت راه الا قالوا دواء قسما بالله الا كتشدني الكحبه راه ما تنعس ما تنشوفو. نمشي في الطريق الا كنت غادا نتقدى ندي قرعه الماء، غادا المدينه راكبه في الطاكسي عندي القرعه الماء. مني كيشدني داكشي من هنا، داك الكحه من هنا من الكرجوطه ديالي، راه كنقول الموت اخوتي جاتني. صافي عيني تيخرجوا كيلبيض والصدر ديالي كيتقبض، راه داز عليا واحد الرواح. اش غادي نقول لكم، لا يعاود داك الرواح يعاود يرجع لينا، راه ما خلا فينا ما يلبق. ومني درت هاد الوصفه ديال الثومه وبريت عليها قلت مالي ما نشاركهاش مع المتتبعين ديالي. كيقولك الوصفات ديالك زوينه يا خالتي. هاد الثومه جربتها انا في راسي، ومنين وليت لاباس قلت غادي نشاركها معكم. عندنا هاد راس الثومه يا خوتي كنقيوها بحال هكايا. راه غادي تقولوا واش هادي شنو كديرها انت. هاد راس الثومه هكايا كنقيو وتنديرو في فمي وكنمضغو. شتي ما حد نتوما كتمضغوه راه واخا حار، راهم اللهم الحروريه ديال الثومه ولا ديك الكحبه اللي كتشدنا حتى كنتخنقوا. شتي الا قلتو كنتخنقوا في الذات ديالنا لداخل كنتخنقوا. ما حد نتوما كتديروها في فمكم راه بحال الحلوه، غتحطوها بحال فمكم في الفم ديالكم هكا بسم الله هكايا. واخا الريحه ديالها راه معليش، راه كداوي يا خوتي، كداوي بعدا الحناجر ديالنا من هنايا. ما كيبقاش داكشي اللي كياكلنا هنايا. انا كنقول يقدر راه فيا البخوش في الكرجوطه ديالي، راه غير نبغي نهضر كتقبطني، نطيح نعس كتقبطني. شربت الماء الا ما دفيتش الماء راه ما نشربوش. راه الا مشيت زعما حتى شربت الماء بارد، عرف داك النهار كنجلس هكايا صافي كنتخنق، كنقول عندي البخوش هنايا، كنهضر مع شي حد ما نكملش معاه الهضره. راه درت اللايف ما قدرتش نكملو، كنت نشرب الماء. الا ما حطيتش الماء نشربو راه ما نهضرش مع شي واحد هكا معايا. صافي نط هاد الايامات هادي شي 3 ايام بقيت كنقيه. كان الثومه عندي في الدار كنطحنها باش نديرها في الفريغو وهي تقبطني. صافي كنقول الموت جاتني، نقيت راس الثومه درتو في فمي بقيت كنمضغو. فهمتي، درتو في فمي. راه اللي عنده الطانسيو طالع يدير الثومه في فمو بحال الحلوه راه حتى ينزل. وانا على هاد الكحبه هادي اللي ما بغاش تبعد مني درت لها الثومه حمراء، بقيت كنمضغها ونصرت الماء ديالها، تنمضغها ونصرت الماء ديالها حتى ساليتها. قسما بالله ويحاسبني الله. وهاد الليله الجمعه يلا غد ليه ما بقات فيا لا كحبه ولا حتى حاجه، وليت كي الخير. ولات هذه الكرجوطه ديالي تقول ما عمر داز فيها داكشي مخبوش من الداخل. منين وليت لاباس قلت مالي انا ما نشاركهاش مع المتتبعين ديالي. وحده كتقول لك خالتي جاني الرواح وراه ما قدرتش نهضر. شتي داك التبحبيحه اللي كتكون عندنا، هاد الدواء ديال هاد الله سبحانه وتعالى. الثومه الحمراء راه ديروها يا خوتي ومضغوها، واخا كتكون شويه حاره في الفم راه غتمضغوها غير مره. راه الا رجع لكم داك الكحال اش غادي نقول لكم، كتبوا لي سميتو في الكومونتير قولوا خالتي الكذابه. غير ديروا هذه حسبي الله تتبراو. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتبارطاجيو مع الناس اللي عزازين عليكم. شويه تكبر هذه القناه، ربي يكبر بكم، والله يجعل الله من تعالى من هذه الليله الجمعه وهذا الشهر هذا علينا مبارك مسعود. اللي مريض الله يشافيه ويشافي جميع المرضى ديالنا في الطبيب، واللي ما مجوجاش الله يسهل عليها تجوج، واللي ما حاملاش الله يسهل عليها تحمل حتى هي وتفرح راسها، واللي بعيد الله يلاقيه مع احبابه، واللي عنده شي مخاصمه في دارو الله ينزل عليهم بزولة الرحمه تولي الحلاوه بيناتهم، واللي عنده وليداتو مرض الله يشافيهم. وكنتمنى خوتي هذا الفيديو هذا تبارطاجي وديروا لي جيم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.